هلا hello guys، مرحبا، شحالكم؟ كان عندي أزمة ميزانية على الجزيرة دي، تحلون؟ سويت كم expedition خفيفي خفيفي يا الربع، وسوينا شو اسمه هذا جبن، مو جبن يا جماعة، بعنا ال fossils اللي هي مال اثار مال هاي expedition. ضيعت الدنيا، قسم بالله اني ضيعت الدنيا. وطلعت هذا ومش حاط الاكل، بحط الاكل. شوف comfort غير مرتاح، ليش مش مرتاح حبيبي؟ ليش يا حبيبي؟ وين صار؟ خلي ولي، خلي اقول موت. انا محتاج شغلتين الحين، احط حق هذا اكل واحط فندق. زين ليش ضايع؟ مش management view. يوم واحد يومين، خلوني انسى. مشتري research center. فندق وين؟ هني. قال حط فندق ويعطيني 100,000. زين الفندق أغلى من 100,000. وين؟ فندق وين؟ كم؟ 750,000 هني الفندق، وأنا مستانس بحسبة 300,000 كان. ليش كل شيء؟ ليش فندق غالي يا جماعة الخير؟ كيف الناس؟ زين خلينا نشوف contract ثاني، شو رايكم؟ خلينا نشوف لنا contract ثاني. Back contract، sign new contract. نبغى منو؟ Security. Security. Okay, ensure there's no more than within 2 minutes. Okay. فوقه ها فلوس بلاش. Sign new contract. يبغالي دقيقة. أهم شي في الوقت ما حد يموت. زين هاي يعان، هذا بيطلع بيحاول ياكل حد صح؟ Health comfort food. اشوف food مالك وين؟ خيبة، هذا ميت يوع. خل احط له اكل يا جماعة، خل والله بينط على العالم بياكلهم. لا مش هذا. ها حطي له اكل. 200,000 فلوس الفندق راحت، بس احسن من انه اي وبهدلني. انا ما حطيت ranger، هذا ranger station. خلي يعبون اكل، خلي يعبون اكل، يسوون شيء حقنا. اصلا كان في ranger team ما حطيته انا، اصلا كان في ranger team. انزين راحت دقيقة، بنحطي new contract. Keeping safe less than 1 minute. ترى هي بدون ال contract هاي المهمات ما بيب شي انا اصلا. فلوس نسو، هذا نسو. والله متشاور الحين نفتح الجزر كلها على طول، لان هاي من هني لين هني، ولا اشتغل على الجزيرتين هاي او ارجع الجزيرة اللي قبلها. اقدر ارجع الجزيرة اللي قبلها. Okay وصل هذا 100,000، هذا نوع جديد 20,000، 5,000. كم عندي؟ 76,000. Okay لا يستاهل، لان ال expedition center مش بس يغطي تكاليفه، قاعد يغطي تكاليفي انا وياه. وين صار؟ ابو هني طرشه. Nice. Contracts، new contract. ابا خليني احصل شوية reputation مع الكل. Assist anti dinosaurs combat victories. ها مش وقتك هاي combat victory، هاي مش وقتها ابدا. Build and connect hotel to power. انزين fossil center small power plant. انا احس ان الكهرباء ما بتكفيني، يعني بيبة بين الفندق بتوهك بالكهرباء. Yep yep بتوهك بالكهرباء وهقة خايسة، الله لا يوريكم. ينزل من هنا أول شي يطلعون محطة كهرباء بيكون خايس. انزين. 500,000 راحت. 500,000 اللي كنت ياس أجمعهم، تشوفون اللي كنت أجمعه هذا راح. ليش؟ لأن ببني منو؟ ما عليه ما عليه، شو نسوي؟ شو Maintain a facility rating at least 3 star for 3 minutes. Okay بس انا ما عندي stars اصلا. ليش سوى fail الخايس على 90 شي percent؟ سوالي fail. انا ما اعرف هذا يستهبل ولا صدق ولا ما اعرف الصراحة، ما اعرف. انا احس انه يستهبل. Gift shop. You need to give dinosaurs the right environment if they're going to thrive. زين شو ال environment الصحيح حق هاي الاسرة؟ ما في حد قاعد يطالع، نفرين يطالعون من بين العالم كله، بس ما في حد ثاني قاعد يطالع. وين هذا؟ لحظة وينه؟ حصل اكل مش مرتاح. يباله شوي شير الشجر. ها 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 ها. ايش عندك تنطحي درن؟ ايوه ايوه ما عندي. استوت استوت، ما عندي ولا هليكوبترات، ما عندي ولا هليكوبترات. ايه بابا ابغى ولا هليكوبترات، ابغى ولا هليكوبترات. ابغى الهليكوبتر. وينه يا حبيبي؟ استوت. ترى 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 ترى. شوفوا جزيرتي تنهدم قدامي، ناس بتموت قدامي وانا مالي خصني. ترى ذبح العالم كله ومصيبته. اخ شت. اح بلعه بلعه يل. زين شو الترتيب الحين؟ ما عندي الا هليكوبتر انا. بيدمر سمعتي هذا في السوق. والله الصراحة يا جماعة الخير. زين خلوني اطرش حد بأمه، خلوني اطرش حد بأمه. زين ما اعرف شو اسوي الصراحة، لكن وين الديناصور راح؟ ابا عندي طواري. عندي طواري انا يا جماعة. وين صار؟ زين ما في طريقة. سيارة. جيج جيج جيج. ابى اذبحها اي شيء، ما اعرف، ما عندي team، ما اقدر اذبحها. غلطتي ما سويت هذا ال ICU center، فانتهى الموضوع خلاص. خلاص انتوا بس تشوفوا الديناصور ياكل كل زوار المدينة. هذا هو الهم بحد ذاته. تو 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 تو. تبا لك. انا ما اشوف مو غلطان يوم سميت المجرم، والله انه مجرم، مجرم الوسخ. ايه يا هي تقولوا ليش؟ ايه يا هي. يعني الحين بس قاعد طالع ترى، ما عندي شيء ثاني اسويه ترى، فلوسي راحت، انا في ال minus، بعلم فقري. شو هذا؟ مبنى مكسور. زين الحل ما في حل، خلاص ما في حل. ما في حل، لأن الحين لو أبيع أي شيء ما ينفع. لو كنت بايع على طول مبنى، شو صار؟ لو كنت بايع لي مبنى كان okay، بس ما بعت مبنى انا. Guest injury lawsuits، هسه رفعت علي قضايا وخلصت. الحين يتني ابو 360,000، الحين يتني 360,000، ما ابو 360,000 الحين. 5,000 ما عندي والله، 5,000 ما عندي يا ابن فيان، ما منه فايدة الحين اعاند الواقع خلاص. اللي صار اني ابى اذبحها الصراحة، بس مش قادر. Food full اكيد، كل هالعالم اكيد food full. Profits per minute. زين كيف نعلن خسارتنا؟ خلاص ابى ارد من اول، اعيد شو اسمه، اعيد ال game. والله كل الزوار كلهم. ايه يا هي شو اسمها؟ سيراتوسوروس. والله منظر مرعب الصراحة، انا ما اتصور منظر نفس هاي يستوي صدق يعني. انا هاد ديناصور بعد في ليش طلعته؟ هي صح بالغلط طلعته انا، تذكرت تو. حطيت له اكل، المفروض كان يكون مرتاح. شوفوا الحين comfort الراحة ماله 100%، ها مرتاح وياكل العالم الوسخ. حقولتهم لن تستطيع المقاومة فاستمتع. الحين قاعد طالع على الأقل، نشوف شو بيسوي لين أنا خلاص أودع حياة الحدايق والديناصورات وكل شيء. وين صار؟ ما اقدر اسوي له follow في نص الغابة الخايس. شوف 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 وين صاير، وين صاير؟ صاير على arrival point الخايس. إيه. Close park، والله close park ادقه. خلي العالم تشرد. ليش ما فكرت فيها قبل؟ وين تتمشون؟ السؤال، سؤال وين يبون يتمشون هاي؟ انا سكرت الحديقة. شو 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 سيري له، سيري له الحمير. ها عادي يتمشى كأنه العيد. بابا ها مو Planet Coaster. ايوه كفو عليكم. Danger to guest، ادري انه danger. تعرفون كم واحد ذابح هذا؟ Human killed 9، 9 الحين ماكل 9 تنفار. ايوه استوت. استوت. سامحني يا صديقي. Shit، استوت. زين الحين كيف سوف أعلنها خسارة كبيرة بعد للحديقة. سؤال، ليش يتمشون هايل؟ انتم مو تشوفون ماكل 10 أنفار للحين وما يشبع؟ خلنا تشوفه، خلنا نشوفه. شوفوا المنظر. منظر وسخ. Go to finance. Your guests feel unsafe. Improve safety rating to restore confidence. إذا أنا مديون بالمليون أعدل ال security مالي كيف؟ وكل هذا قضايا رفيع علي تراها. وين صار؟ Guest injury lawsuits 200,000 minus per minute. يا جماعة أنا بنهي الحلقة هاي، بدور لي حل خفيف خفيف حق الموضوع، بشوف شو بسوي وبنعيد صياغة الموضوع إن شاء الله. ونشوفكم على خير إن شاء الله في حلقة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.